الله جل وعلا يقول: يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا. أبو حسين يوسف عليه السلام شاب ضرير في ريعان شبابه، أعطاه الله عز وجل من البسطة في الجسم والجمال ما لا يعلمه إلا الله. في بيت العزيز تدعوه امرأة العزيز بعد أن غلقت الأبواب، قالت له: هيت لك. ماذا قال لها عليه الصلاة والسلام؟ قال لها: معاذ الله. السؤال المهم لنفسي ولكل مسلم ومسلمة: كم من رابط وكم من مقطع وكم من صورة وكم من معصية وكم من شهوة تزينت لنا وتمكنا عليها حتى أصبحت بين أيدينا فقلنا لها: معاذ الله معاذ الله، ويعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. من أجل ذلك قال الشاعر: إذا ما خلوت الدهر يوما فلا تقل خلوت ولكن قل علي رقيب، ولا تحسبن الله يغفل ساعة ولا أن ما تخفيه عنه يغيب. ابن عمر رضي الله عنه وارضاه نزل من سفح جبل إلى وادي، فوجد في هذا الوادي راعي غنم، فقال له: بعنا واحدة من هذه الغنم. فقال الراعي: إني لست أملكها. فأراد ابن عمر رضي الله عنه وارضاه أن يختبر إيمان هذا الراعي، فقال له: يا هذا، بع لنا واحدة وقل لصاحبها أكلها الذئب. فقال هذا الراعي: إن قلت لصاحبها أكلها الذئب فماذا أقول لله؟ والله. ذهب ابن عمر رضي الله عنه وارضاه إلى صاحب تلك الأغنام فاشتراها، واشترى ذلك الراعي، فقال له: أنت حر لوجه الله، وهذه الأغنام كلها ملك لك، كلمة اعتقدك في الدنيا أسأل الله أن يعتقك بها يوم القيامة.